كان فيه حد بيقولي خارج سرحان لو ما كانش ممثل كان يبقى محامي الكلام ده صح؟ اه بجد؟ عشان المحامي الكويس ممثل كويس بجد؟ طبعاً لو المحامي ممثل كويس يبقى محامي شطر جداً لو ما بيعرفش المثل حتى لو كان نبغى ماشي عارف يقنع وقبل التمثيل كان فيه شغلانا صغرنانا كده وانت صغير في فيديو اه لابا اشتغل انت صغير بحب القابلة انت بدأت وانت صغير خايا انت كنت انا بقى اللي هاخد بالي من نفسي وها من قراراتي وكده واشتغل وانا صغير اشتغلت ايه في الاول؟ مفيش ايه ديت اللي بقى ماكتب فيديو جيم عشان يعني مجيلي اللي بعانيها اس دي هات الفلاش كتايتا فيه شرايط الفيديو بي اتش اس وبيتا ماكس طب انت بقى كنت من الناس اللي دايما تروح تاخد الافلام اللي وتعطي الترك عليها وتركها قوم اللي مايرجل الفيلم في يوميها ممكن ابقى ايعد برا لنادي الفيديو دا واتنستني يرينك الفيلم يوصل كمان ساعة كمان يعني ايه الفيلم اللي علم معك بما انك كنت بقى بتاع الفيديو جيمز كلها والفيديوهات وراح تجيب الفيديو ترجع والشرايط ايه الفيلم اللي علق في دماغ خالد وهو صغير? الهروب أحمد زاكي قوي طبعا قوي موسم عوظم أفلام يعني في كب فيلم كما بحبه قوي أربعة في مهمة رسمية جميل طبعا كوميديا وإبداع في المهمة بالنسبة للكاسد بمأنني روحتنا للحاجات الأديمة إيه الشريط الكتب تستنى أو ما ينزل تجيب تسمعه فيه مصطفى عمر وعمر دياب وفوقش طبعا هامد فوقاد دولة كانوا مفضلين لخالد سرحان أه أما روحت في بيت أو ترمو أنا همثل عملوا إيه معيك؟ رفضوا رفضوا؟ أه ليه؟ خوفا بيبقى يعني أنت مثلا لو ابنك جاء قالك أنا عايزة أمثل لسم أنت هتفكري مرة واثنين وعشرة في مستقبل في مهنة لا مهنة له مهنة ما لا مهنة له يعني أنت بتعمل إيه؟ بتمثل طيب هل ده لي مرتب ثابت؟ دل أسف لا طيب هل لو لم تطلبتش هتعمل إيه؟ عطوات في البيت؟ هل في حاجة بتحميك؟ مهنة مهنة فإيه مستقبل الممثل؟ مش مضمون مش مضمون غير يمكن نسبة معينة اللي هم بتبقى دايما يمكن في مصري يمكن الحظوم كويس شوية وإنك نسبة كبيرة ببنية من الكامل حظوم كويس هل انت شايف أن زي ما كنا بنسبة عزيان يقولك الفن شلالية في شلدة فلان بتشتغل شلدة فلان ما بتشتغلش؟ انت شايف أن الموضوع ده موجود فعلا؟ شفته في حاجات مهنة ما أكذبش عليك شفته في حاجات وفي حاجات تانية في فنانين كبار ومحترمين ومعندهم شلل وبيختاروا الأدوار صح في ده وفي ده خالد سرحان انت بتعمل كوميدي حلو قوي وبتدحكنا قوي فدايما الكوميديان ده بيبقى مش سهل لحد يدحكوا